السياسه. امبارح قلت الناس رايح المحل قالوا لي خد بالك، قلت لهم مش هتكلم في السياسه، لا خد بالك من العنتيل. فانا قلت لهم خد بالك منه ازاي؟ قالوا لي ده ما بيرحمش، ما بيفرقش معاه راجل او ست، ده بيدوس. بعدين عرفت ان هو اسمه حاجه حصلت في الصوت، عرفت ان هو اسمه عبد الفتاح السعيدي. قلت يعني ربنا يتوب علينا من عبد الفتاح بقى، احنا خلصنا من الاولاني عشان نلاقي تاني. المهم مش هنتكلم على العنتيل، احنا النهارده هو هنا في طلبه جامعه كتير. مستوى طلب جامعه او مفيش طلبه جامعه؟ ما شاء الله. وثانويه عامه، في ثانويه عامه؟ ثانويه ما شاء الله. طيب انا جبت من حوالي 8 سنين بالظبط، جبت في الثانويه العامه 90%. كنت متفوق. فالتنسيق جاي كليه العلوم. فكنت متضايق قوي عشان انا عارف ان انا حمار ما بفهمش حاجه في الكيمياء والحاجات دي. فقلت هعمل ايه في علوم؟ وبعدين لقيت اصحابي اللي داخلين تجاره وحقوق قاعدين مظبطين قوي، كل واحد فيهم عمال ياكل اللبس بتاعه وانا الوحيد اللي واقف متضايق. فبقول للعيال انتوا في ايه؟ فبقول للعيال انتوا مبسوطين قوي كده ليه يعني يا جماعه؟ ده انا متضايق قوي. قالوا لي صراحه احنا بكره داخلين الجامعه هنقابل بنات. قلت له يعني ايه هنقابل بنات؟ قال لي خش الجامعه ارتبط، خش شوف اي بنت قول لها بحبك عايز ارتبط وارتبط وخبر. قلت له طب ده احنا علوم ما عندناش بنات تقريبا. قال لي مش مهم، اي واحده وخش وارتبط وقضي سنه دراسيه كده واسقط وعيد وبتاع وعيد عيش حياتك بقى. المهم ان انا تاني يوم كانت اول محاضره الساعه 11، فانا رحت الجامعه الساعه 9. ما لقيتش ولا بنت لوحدها. قلت ايه القطر فاتني في ساعتين؟ ايه اللي حصل؟ كل بنتين مع ولد، بنت مع ولد، لحد ما فين وفين لقيت بنت مسكينه قاعده بعيد كده. قلت اخش اقول لها اي كلمتين فنتكلم فايه نحب فنرتبط بقى ونعيش. فداخل بفتح معاها كلام بقول لها لو سمحت هي المحاضره الجايه فين؟ قالت لي المحاضره الجايه في مدرج 17 الساعه 1 ودي بعيد مش هتعرف توديك، تعالى لما اوديك. يعني كان ناقص تقول له وحشتني. انت فين؟ خدتها ومشينا كنا بنتمشى شويه انا وهي. بعدين انا قعدت اقول حاجات سخيفه فهي فجاه قالت لي صراحه انت دمك خفيف قوي. بجد انا سنجل. فقلت لها وانا سنجل. قالت لي طب يلا تعالى ابدا قول لي لان انا مش هينفع حاجه اقول لك، انت عارف حاجات فيها احراج يعني. تعالى ابدا انت وانا هتلاقيني بتجاوب معاك. قلت لها طب بقول لك ايه رايك نرتبط؟ قالت لي لا مش هينفع. قلت لها ليه؟ قالت لي عشان لازم الاول اعرف انت برج ايه عشان نشوف احنا في بينا توافقي ولا مفيش توافقي. فقلت لها يعني ايه؟ قالت لي لازم تقول لي انت برج ايه فانا اقول لك انت هوائي ولا ايه. افرض مثلا انت طلعت برجك هوائي وانا طلعت برج ترابي، مش ده ممكن يجيب رمله في عيني او يعني ممكن يبهدل الدنيا. فقلت لها طيب حاضر انا برج السرطان. قالت لي لا يا صلاح استحاله اكون برج السرطان. قلت لها ليه؟ قالت لي انت مواليد كام؟ قلت لها 1/7. قالت لي لا السرطان مش 1/7. قلت لها امال السرطان كام؟ قالت لي السرطان 57 357. وفضلت تتريق عليا. خدت قرار مع نفسي قلت انا مش هعرف بنات تاني. بدات اركز قوي بقى مع اصحاب الصبيان. فبدات اعرف شله صبيان وشله صبيان. فكان في شله منهم الشباب اللي هم مسمين نفسهم شباب نيجر. تقف مع اي واحد فيهم يقول لك يا شاب نيجر. انت مين يا ابني شاب نيجر؟ طول الوقت واقف عمال يعمل كده. فانت في مره عشان يلفت شله بنات واقفين راح قايل لهم هاي بايز. بيقول للبنات هاي باي. قال لهم هاي بايز يا بنات انا امبارح كلت تشيكن ماجد محطوط عليه صوص حصوحه سكه ام اس اي مثلا اكشن انتراكشن كوربشن. عيال قاعدين على طول يقول لك اوكي I can be okay merci. انا لما كنت يوجوالي انا اصلا always. واحد بيقول على نفسه كده. اليوم قاعدين على طول على الفيس مشغلينها بيتكلموا فرانكو عربي.
بتاع يا جماعه انا نجحت وخلفت MSA. يعني ايه خلفت MSA؟ يعني دي جابت حيوان؟ جابت كائن جديد؟ هتجد MSA دي اللي هي ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. سبت الناس دي بدات تعرف ناس ثانيه، فعرفت واحد صاحبي كان مدعي الدين، دايما يتكلم باسم الدين ويعمل عكسه. يخش كلام يقول لك الدين قال كذا ويعمل عكسه. الواد في مره كان عندي مسابقه شطرنج خدت فيها مركز اول، فلا بيقول لي صلاح انت عملت ايه؟ قلت له الحمد لله خدت اول. قال لي يا راجل، قلت له اول مصحف. قال لي لا صلاح، من حلف بغير الله فقد كفر. قلت له الكلام ده حقيقي؟ قال لي او الكعبه. الكعبه الكلام ده حصل. قلت عليا ان انا كده تعبت. ده ازاي؟ ابدا اشوف ناس بقى متوسطه معتدله لحد ما فين وفين قابلت واحد صاحبي شاب معتدل ما شاء الله عليه، كان اسمه يحيى، جاله البواسير. في مره متصل بيا يحيى بقول لك ايه، ما عندنا لعب كوره، ما تيجي يلا نلعب. فقال لي والله الصراحه انا ولا قادر اقف ولا اقوم ولا اقعد ولا اعمل اي حاجه. قلت له يا يحيى دي البواسير يا حبيبي. قال لي طب اعمل ايه يا صاحبي؟ قلت له لازم تكشف. قال لي يا صراحه اكشف ازاي؟ راح اقول له الدكتور حاسس بوجع فين انا دلوقتي. قلت له يا يحيى لازم تعمل ده. خدته ورحنا للدكتور. الدكتور قال له يا يحيى يا حبيبي شكلك عندك البواسير بس مكسوف. مش مشكله يا حبيبي، خش جوه نام على جنبك ونزل البنطلون شويه. دخل يحيى، الدكتور لبس الجواد عشان يخش يكشف عليه. الدكتور كان مبسوط قوي ساعتها. دخل الدكتور بدا وهو بيكشف على يحيى فجاه قال لك اوبا مش ممكن، ايه الحلاوه دي فيه؟ بعدين راح بينادي الدكتور زميله يا دكتور حازم يا دكتور حازم. دخل الدكتور حازم بدا يكشف. الدكتور حازم قال لك الله لا نبكي، في حاجه هنا مش ممكن. بعدين راح قال له ده تخصص الدكتور محمد. راح مناديني الدكتور محمد، يا دكتور محمد تعال. دخل الدكتور محمد كشف قال له يحيى يا حبيبي انت البواسير بتاعتك فيلين دي بايظ. يحيى اتبسط افتكرها الماني، افتكر بواسير مستورده. قال له يحيى يا حبيبي انا هستاذنك بس احنا معانا طلبه من الفرقه الثانيه كليه الطب بيدرسوا الموضوع ده نظري عمرهم ما شافوه عملي. فيحيى قالوا خلوهم يخشوا. فدخلوا الطلبه الدكتور محمد قال لهم يا جماعه ده بقى الفيلم ده اللي احنا بندرسه دايما، يلا اتفضلوا عينوا. فالولاد بدات تعاين والبنات تتصور جنبه كده وكانوا مبسوطين. انا قلقت قلت لا في مشكله. فدخلت على الاوضه بقول له يحيى في ايه؟ فقال لي اطلع يا صلاح انا قالع. قدام 90 واحد يا ابني مكسوف مني. وبعدين خدناه ورحنا كشفنا عليه. خلصت جامعه الحمد لله. بعد ما خلصت جامعه بدات ان انا كان نفسي اطلع ممثل، فبدات اركز مع التلفزيون، افتح قنوات التلفزيون فلقيت ان احنا الاعلام عندنا بقى فيه حاجات غريبه جدا. مثلا كان في برنامج تفسير الاحلام، فتحت لقيت المذيعه قاعده والراجل اللي بيفسر الاحلام قاعد جنبها، وبعدين واحده بتتصل عشان عندها مشكله. بتتصل واحده فبتقول له السلام عليكم. قال لها وعليكم السلام والله اعلم. قالت له حضرتك انا حلمت حلم وخايفه قوي. انا حلمت ان انا كنت بصيف في البحر وفجاه بنتي بتغرق، لسه قايمه منقذها لقيت بتاع الفريسكا شدني وطلع لي الصباع الوليد ده قعدت الحس فيه ونسيت البنت. وانا قلقان على بنتي قوي. قال لها شوف يا بنتي اللوليتا في الحلم يعني انت عليكي ندر ولازم توفيه، وعشان توفي النادر ده لازم تجيبي كرتون الدولسيكا من اللي بتكسب، والله اعلم ممكن ما تكسبش انت وحظك. تجيبي كرتون الدولسيكا من اللي بيكسب وتكون الكرتونه فيها مش اقل من 20 جيلاتايه، وتنزلي توزعي على كل فقير جيلاتايه وتنبهي على كل فقير وهو بيلحس ما يقولش يح ولا بنتك هتعيش سعاده طول عمرها، والله اعلم. حولت القناه لقيت حاجه جميله بقى، صافي ناس. الله. طبعا انا فاهم جدا ليه البنات مستغربين قوي من الولاد كده ان هم بيحبوا صافي ناس قوي ونسمع اسمها فنسقف. بس انا هقول للبنات حاجه، يعني انت لو كنت مكاننا كنت حسيتي باللي احنا فيه. احنا متبهدلين. دي واحده قاعده عماله هوب هوب حاجات غريبه، واحنا قاعدين بنشوف
المناظر دي؟ انا مش عارف الاقي حلاوه روح. ده حقيقي. اقلب الاقي سما مصر حاجه يعني زباله. مش لاقيين حاجه نضيفه في التلفزيون. المهم ان انا مؤخرا ربنا كرمني وجات لي سفريه للكويت عشان اقول فيها ستاند اب كوميدي. كويت. مين قال فين؟ ده واحد جاي يعني. طيب مش ليا انا، قولوا في الكويت. جات لي في الكويت. جات لي سفريه في الكويت. فرحنا هناك عشان نقول ستاند اب كوميدي. فانا دخلت لقيت مصيبه سوداء. لقيت الحمام هناك في الفندق. لا، لقيت الحمام فيه قعدتين. فانا استغربت. ليه؟ مشاركة اجتماعية. يعني انا عندي واحده ليه قعدتين؟ اتنين. بعدين بدات استغل الموضوع، اقعد هنا شويه وهنا شويه. وبعدين خلصت الحمام، نزلت على الاوبن بوفيه. مصيبه سوداء. الاوبن بوفيه اول مره في حياتي الاقي اوبن بوفيه فاضي، مش زي الافراح. انا فاكر امي زمان كانت بتجيب معاها كيس بلاستيك اسود تقعد تحشيه اكل عشان تقول لي يا حبيبي هتجوع لما اروح. مش تقول لي مثلا قوم كل هنا، لا هتجوع لما اروح. لقيت الاوبن بوفيه فاضي، الناس قاعدين مش عايزين يقوموا ياكلوا. وقال ايه؟ لقيت لك واحد ماسك طبق قال لي يعني لسه بيختار يشوف هو بيحب ايه. يا عم خلص، كل الاصناف دي اوبن بوفيه في الفطار بقى. خدت طبق انا، دخلت على اول حله. كنا احنا في الفطار ساعتها. فتحت اول حله لقيت بيض. قلت احنا رجعنا مصر ولا ايه؟ في ايه؟ الحله الثانيه لقيت فول. خفت افتح الحله الثالثه الاقي ب 2 جنيه طعميه ولا حاجه. كارثه. بس فتحت الحله الثالثه لقيت فراخ متقطعه. قلت الحمد لله على السلامه. الحمد لله على السلامه يا صالح، وصلنا الكويت. بدات بقى ايه؟ جبت طبق، لفيت على كل الاصناف وجلد طبق، وخدت فيه كل الفواكه، طبق وكل الجبن واللانشون، كوبايات وكل انواع العصير. نزل واحد صاحبي كان كل الاكل اللي قدامي. ما زعلتش، قمت جبت تاني، مفيش مشكله. بعد ما خلصنا الحاجات دي المفروض بقى ان انا بالليل بقول بقى الستاند اب كوميدي. فقعدت افكر هتكلم في ايه؟ في الكويت. قلت طالما انا في الكويت وهي دوله عربيه شقيقه يبقى انا لازم اتكلم عن الوطن العربي. حاجه مهمه. قعدت افكر الوطن العربي مميز في ايه عشان نتكلم عنه. ما لقيتش حاجه. كل ما ادور الاقي الحاجه ضاعت. مثلا اللغه العربيه اللي احنا مميزين بيها، احنا بنتكلم حاجات ثانيه وهي بويز و ايام اولويز وحاجات كده. الطب كنا متقدمين فيه، يحيى صاحبي يشهد على حصانه. كل ما افكر في حاجه لقيت مثلا الشعر، احنا كنا متقدمين جدا في الشعر. فحضرت فعلا ندوات شعريه قبل كده، كانت ندوه شعريه غريبه جدا. لقيت شاعر واقف على المسرح، واقف عمال يقول ايه؟ قصيده بعنوان بلح الشجاع. البرميل رنع شجره الاسمنت الفجر، وانا اقف وحيدا في عز الخطر. من قريب تشبهين القمر، ومن بعيد غسان مطر. حبيبتي احبك كحب الشباب. حبيبتي هل تعرفين ما معنى الحب؟ الحب هو ان يرى الحبيب حبيبته في حضن رجل اخر فيحبه لانها احبته. قلت ايه؟ حتى الشعر استثناء طبعا، مفيش عرب دلوقتي كويسين، بس فعلا في ناس كتير جدا بيقولوا كلام غريب جدا. طب احنا كوطن عربي متميزين بايه؟ قلت احنا وطن عربي عندنا تحت ارض ثروات كتير جدا. لقيت ان البترول بنديه لامريكا وناخد مكانه افلام بندان. الغاز بنصدره لاسرائيل. حاجات تانية بنوديها لروسيا وناخد مكانها جواكت عليها نجمه. فلقيت ان احنا بس حاجات بقى بناخد عليها جواكت عليها نجمه. جاكيت بابا؟ لقيت ان انا بدات ايه؟ اصنع واستهلك. ولقيت ان انا
هبدا اتكلم على مين؟ انا مش عايز اتكلم على، ولكن ممكن نتكلم على انه هنتكلم، ولكن مش هنتكلم بشكل مباشر. احنا هنلمح يعني مثلا اما اقول حسبي الله ونعم الوكيل فيهم يبقى انا قصدي امن الدولة، بس مش هنقولها. هنلمح مثلا وده الله يخرب بيته اللي ضيع الثوره وضحك علينا. يبقى انا قصدي ابويا. احنا هنتكلم عن ابويا وكاني بتكلم على مين؟ تمام؟ ابويا جات لنا فتره كده كل ما نصحى من النوم نلاقيهم علقوا له حاجه زياده على كتفه. لسه نجمه 10 من 10 كل يوم حاجات. في الاخر قال لك انا هقلع ده اخر يوم هلبسها. طب كلفت امنا ليه؟ جه بعد كده قال لك انا ما اقدرش ادي ظهري للشعب المصري. طب وهو مين يقدر يدي ظهر للشعب؟ مين؟ الشعب المصري عنده حرمان وكبت عليا نعمه. لو شاف اتوبيس جاي بظهره ما هيعمل. وبعدين كل شويه الناس تقول له يلا بقى رئيس جمهوريه بقى يا عم والنبي يا عم كمل جميلك واركبنا يلا خلص. وبعدين قال لك لا غنوا له، اديني تفويض، فغنوا له تسلم الايادي. بعدين غنوا له اغنيه ثانيه غريبه جدا بيقولوا فيها عايزينك. يعني يا رب كل واحد عايز حاجه ياخدها. هم عايزين ياخدوه ما عندناش مشكله، هو عايزهم ياخدوا مفيش مشكله. ايه المشكله؟ احنا في واحد عزناه وعصرنا على نفسنا ليمونه خدناه سنه. في واحد ما عصرناهوش خدناه 30 سنه. في واحد سواء هنعوزه او مش هنعوزه هناخده لحد ما نبقى قد الدنيا. السيسي والاخوان الاثنين قالوا ان هم مش هيترشحوا لرئاسه الجمهوريه ويترشحوا بحجه ان ده علشان مصلحه الوطن. على فكره مصلحه الوطن عمرها ما بتيجي على ايد ناس كدابين. شكرا.